السلام عليكم. وصفة اليوم راح تكون حساء البسباس والخضروات، راح يجي بزاف بزاف بنين ومفيد. هنايا نجيبو زوج حبات نتاع البسباس صغار، وحبه نتاع البصل كبيرة، وحبه نتاع البطاطا متوسطه، ونجيو نقطعوهم كامل بنفس الطريقة مكعبات هكا عشوائية. ومن بعد نجيبو البرمة اللي راح ديروا فيها، نحطو فيها الزيت ولا الزبدة، ومن بعد نزيدو الخضرة نتاعنا، ومن بعد نزيدو الفاد. انا حطيت الفاد والقلب، وتحبوا تحطوا الدجاج ولا تحبوا ما تحطوش كاع. ومن بعد نجيبو الكمون نحطو شوية والملح نص مغرف كبيرة، ومن بعد نحركوهم مليح حتى يتقلاو لنا مليح. واهم حاجة في هذا الوصفة راح تقليوها مليح مليح، لازم تقليوها حتى هذوك الخضروات يتقلاو مليح ويبان لكم كي شغل بداو يطيبوا، بداو يتهرسوا ويطلقوا لكم الماء نتاعكم. اهم حاجة في هذه الوصفة لازم تقليوها مليح مليح، لو كان ما تقليوهاش من بعد راح تيجيكم الصامته. اقليوها مليح وغطيوها وخليوها شوية، ومن بعد زيدوا ارجعوا قلبوها وخليوها على نار هادئة، ما تزربوها. شوفوا كيفاه راني نقلي فيها، شوفوا كيفاه بدات تدبال، ما بقاتش كيما في الاول. اقليوها مليح مليح باش تطلق لكم البنه هذيك وتيجيكم الحساء نتاعكم بزاف بزاف بنين. ولو كان ما تقليوهاش هكا مليح وتخليوها تطلق هذاك الماء وتدبال شوية، ما راحش تيجيكم بنينه، راح تيجيكم صامطه وتروحوا تمرقوها direct صافي. شوفوا كيفاه بعد ما قليتها مليح، شوفوا بداو هذوك الخضروات ديالنا يدبالوا وبداو يتهرسوا هكا، وبداو كيشغل يدخلهم الطياب وطلقوا لنا كاع هذاك الماء نتاعهم والفوائد كاع والبنه نتاعهم. وبعد نجيبوا الماء السخون، لازم يسخن، ما تمرقوش بالماء البارد، ونمرقوه حتى يتغطاو الخضروات هذوك كامل مليح، ونخليوه يطيب في غرتها على نار تكون هادئة، ونخليوه يطيب مليح. وانا حطيت حوالي 5 كيسان نتاع الماء كاملين، نتوما حطوا وشوفوا حتى يتغطى لكم هذوك الخضروات ديالكم مليح. وهنايا بعد ما مرقتها وخليتها هزت الغليه، نغطيوها ونخليوها طيب. هنايا بعد ما كانت طابت وطابوا الخضروات كامل نتاعنا، نجيبوا الجبن، نجيبوا قطعه مليحة نتاع الجبن مكعبات ولا اللي في بعضو هكا قطعه، ونجيو ونميكسيوهم كامل مليح في بعضهم، ميكسيوهم كامل حتى يتميكسي هذاك الخليط تاعنا مليح. ولا لقيتوها جارية زيدوا حطوها تعقد، الا لقيتوها مليحة خليوها ما تزيدوش تحطوها تعقد. ونكملوا نميكسيوها كامل ونحطوها في صحن التقديم. وهنايا شوفوا بعد ما وجدت وميكسيناها وجدت بزاف بزاف بنينه، وهذا الحساء بزاف مفيد وبزاف بنين، جربوه ما راح تندموا. الى وصفه اخرى ان شاء الله، سلام.